بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام على الحشد الشعبي وعلى امواتهم. ها؟ يلا صدام، يلا دبدب الموضوع قبل قبل يقول المعزوف شغلنا اياها، مو ملينا من وراه. ولك اسكت، لا تحكي وتقاطعني. يلا هاي الخاطرة اليوم راح اخليكم تشغلون المعزوفة تقديرا وجلالا الى الشعب العراقي والى جنوده الابطال وجميع الفصائل. يلا. واحنا صدام حسين. ايه ديسكو ديسكو. احلى تحية للحشد العراقي، وتحية خاصة من الرئيس السابق صدام حسين. واحلى معزوفة لعيون العراقيين. والله فاتتهم ظل الهجرة ومن العراق، انا رجعت ترى طلعت من القبر. حشيت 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 عاشوا الاهلي حشيت. نعم للمقاومة. فدوة للعراقيين، اروح لكم فدوة فدوة. معزوفة طرب عراقي. ايه واحلى سجودة. ابو عداي العراقي on the Facebook. رديح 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 ماشيني. ايه صدام نريدك هيك بعد متفاعل وين على بعد من ذيك المره هيك سوى فينا. ايه خلنا ندعوكم. ايه ولا تصدق نحن بعد ماكو صدام حسين. كلها ثواني. وانا اشكر اخوي المتفاعل وياي اللي سوى لي هذا المونتاج. اشكرك حبيبي صدام، بس يعني المشكله هي مو هنا، المشكله العراقيين ما يحبون. يابا العراقيين ادري بهم ما يحبون، انا نعامل العراقيين. اي صدام لا ولا شيء. والله انا اروح لهم فدوه فدوه، والله العظيم كلهم على راسي. اي بدي لهم معزوفه مو دقيقه توجد حتى هسه ما جاي على حي، ما جاي على حي. قبل كنت قاعد على الكرسي ابو الحي، هسه بنطرقص مثل الحي. يلا اداء هذا العمل وارث الموسوي. ولك يا وارث الموسوي، يا وارث الموسوي تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام على الحشد الشعبي وعلى امواتهم. ها؟ يلا صدام، يلا دبدب الموضوع قبل قبل يقول المعزوف شغلنا اياها، مو ملينا من وراه. ولك اسكت، لا تحكي وتقاطعني. يلا هاي الخاطرة اليوم راح اخليكم تشغلون المعزوفة تقديرا وجلالا الى الشعب العراقي والى جنوده الابطال وجميع الفصائل. يلا.